عجبك الحال ولا ما عجبكش؟ تزيد تجي ولا ما تزيدش؟ صح؟ واش قريت؟ واش قراوك؟ الحمد لله الرحيم. الرحيم. شوفي شحال cute. شوف. رجعت للبيت واخيرا. هدول مشترياتي. اعملوا حالكم مو شايفين هاي please، سووا نفسكم ما شفتوا. تمام بنات، ما شفنا. بدي اورجيكم المشتريات اللي جبتهم. اول اشي عنا هاي، جبت هاي تبع الشعر مع هذا ال cute. شوفوا اللون بيجنن بنات، بيجنن عن جد. وجبت كمان هذا عشان لما اعمل skin care الم فيه شعري، عشان يعني ما يصير على وجهي وبعدين يصير فيه مي ويتبلل وهاي القصة. فشوفوا cute cute cute. هذا مع الصيف 2024 برعاية هذول الشغلتين مرة حلوين. ماما عجبتها، قالت لي بدي اسرق هاي منك واعطيك هاي. حكيت لها عادي. شفتهم هيك بيحطوهم مشان في الساك، في الشنطة، هيك بيحطوهم بيروحوا على البحر وهيك. فمرة cute، مرة حلوين. هذا هاي، لا ال makeup، ال makeup جبت loose powder، loose powder. شفت my accent مرة حلوة. جبت loose powder عشان اثبت فيها الميك اب، عشان في الصيف ال concealer هيك بيسيح بيروح، فبدنا نثبته يعني. جبت هذا، هدول اخوان، هذا درجته بتجنن. مش مكتوب الدرجة حقه؟ لا، 112، 112 بنات. اللون تبعه كثير حلو، الدرجة تبعه كثير حلوة. في عندنا هذا ال cute، استنى احط منه. يا مرة girly ومرة ينفع هيك للصيف وهيك. استنوا اجيب مراية اشوف اللون يعني عن قرب اكثر. بجنن كثير. هاي المكسرة، اعملوا حالكم ما شفتوها. كنت بدي اجيب واحدة ثانية بعدين نسيت، ما بعرف كيف نسيت. الفقرة الاحلى والبحلى هادو، هاي الخواتم. الثاني هدول ال cute ربطات شعر. في الجزائر بنسميه شوشو، شوشو ولا ليبول ولا هيك شيء. انا بحكي له شوشو. جبنا هدول دبابيس، هدول cute ربطات شعر. واحلى اشي هذا، هدول وجبت لهم خاتم. وين الخاتم تبعهم؟ ما ادري وليه، وين الخاتم وليه؟ قبل شوي كنت بورجي، هاي كان جوا. شوفوا قديش حلو بيجنن. شوفوا استنوا، هدول جبتهم يعني رحت اليوم عشان يوم الجمعة في عندي outfit وردي. طبعا هدول كلهم وردي عشان ال outfit يوم الجمعة، يعني اللي بدي استعملهم عشان في عندي خطبة my friend، خطبة صاحبتي. اخر اشي كمان وردة كثير cute. Update. Okay، بعرف انه شكلي بخوف بس it's okay. ميتة تعب وكثير نعسانة. اجينا على بيتنا الثاني عشان في عنا يعني جنب البيت في عنا حفلتين، وحدة اليوم وحدة بكرة. اليوم ما راح اروح، راح تروح ماما، وبكرة انا بدي اروح تبع صاحبتي زي ما حكيت لكم. وبس والله بدي اشيل اواعيي وانام لانه كثير تعبانة، وراح اضلني طول اليوم يعني هيك اصور لكم update ات وهيك، يمكن يوم يومين ما بعرف، على حسب امتى اوقف تصوير. غرفتي منظرها بخوف. okay، بدي ارتب كل هاي الشغلات. قبل شوي وصلنا، وبدي ارتب هدول الشغلات، بعدين اكل لاني جوعانة.